السلام عليكم يا الحباب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت ندير معكم تحلية ان شاء الله تنال اعجابكم. تقدروا تناولوها في رمضان، تقدروا تناولوها في قهوة العصر، يعني سهلة وبسيطة. ان شاء الله تنال اعجابكم. واش نحتاجو حنا للمقادير؟ عندنا زوج حبات نتاع البيض، عندنا كاس تاع السكر، عندنا نص كاس نتاع الماء دافي، عندنا ملعقة نتاع الفانيليا، عندنا رشه تاع الملح، وعندنا كيس خميره كيميائية ما يعادل 10 غرام، عندنا ملعقة قهوة نتاع الخل، وكاس نتاع الفرينة مع 50 غرام تاع الكاكاو. انا حنستعمل تاع العلب، كما تعرفوني نحب نستعمل نواره اللي عندكم. مهم ماشي هذاك الكاكاو الاسود، نسحق كاكاو بني باش تجيكم بنينه. هنا كي فقست البيض تفكرت الزيت، عندنا نص كاس نتاع الزيت. نخلطوا المكونات، عندنا زوج حبات بيض، كاس نتاع السكر، نتو تحبوا ديروا كاس الا ربع معليش، انا عجل الكاكاو درت كاس باش ما تجينيش مرة. عندنا نص كاس تاع الزيت، فانيليا، ملعقة قهوة، رشه نتاع الملح، ملعقة قهوة تاع الخل، ونخلطو كلش. هنا نضيفو كاس نتاع الفرينة، خميرة كيميائية، نضيف الكاكاو، هنا كما تلاحظوا جبت ال moule تاعي دهنتو انا بلا ماركارين، ولا عندكم الزيت ولا الزبدة واش عندكم تقدروا تدهنوه. هنا جبنا la spatule، نشوفوا كامل الاطراف، نخلطوهم كامل مليح ونجو ونحطوا الخليط تاعنا. الفرن كنا سخناه 180 درجه ونحطوه يطيب. هنا الفرن سخنته على 180 درجه، نحطوه يطيب، يعني يطيب غير من تحت، قسمه ينشف، ما تخلوش حتى ينشف بزاف، واحد 25 minutes، من 20 الى 25 دقيقة يطيب. نجو للطبقة الثانية. عندنا هنا زوج كيسان تاع جوز الهند، noix de coco، عندنا زوج كيسان تاع الحليب، عندنا نصف كاس نتاع السميد ال moyen، وعندنا نصف كاس نتاع السكر. نحطوهم كامل في كاسرونه. عندنا ملعقة قهوة نتاع الفانيليا، نزيدو هذاك الحليب، زوج كيسان تاع الحليب. انا هنا كي حطيتها فوق النار زدت لها كاس تاع الحليب، على خاطرش كيما تعرفوا جوز الهند شرب لي هذاك زوج حليب ما كفاوحش، زدت له هذاك الكاس يعني 3 كيسان حليب وحطيته فوق النار. شوفوا كيفاش ولا، نخليه هكا يبرد على جنب. En même temps le biscuit تاعي راهو يطيب. شوف كيفاش الخليط هذا، ونخليه يبرد. هنا نتقبوا البسكويت تاعنا بال cure-dent ونحطوا هذاك الخليط نتاع noix de coco، نحطوه من الفوق ونرجعوه املس، يعني نسويو السطح تاعو حتى يرجع املس باش نديرو الطبقة الفوقانيه. هنا ننتقلوا للطبقة الثالثة. عندنا زوج كيسان تاع الحليب، ثلاث مغارف نتاع السكر، ملاعق اكله، 1 زوج، ثلاثة، 3 ملاعق نتاع الكاكاو. البنية ماشي الاسود، الاسود ماهوش كاع بنين، تخسروا دراهمكم وتشرو هذاك الاسود. هنا عندنا علبة نتاع ال flan نتاع الكراميل، ندير ال flan نتاعي. ونزيد الكراميل تاعو. نضيفو هذاك الكراميل. هنا نحطوها فوق النار حتى تعقد الخليط تاعنا يعقد، ونجو نضيفوه للكيكه تاعنا. هنا بعد ما عقد الخليط تاعي نجي نسكبو مباشرة فوق الطبقة الثانية نتاع noix de coco. كما راكم تلاحظوا بعد ما يولي بدرجة حرارة الغرفة نحطه في الثلاجة. هنا بعد ما بردت في الثلاجة نجي نديموليها، وتزيين اختياري. انا زينتها غير بخطوط من الشوكولاتة البيضاء والشوكولاته السوداء، هذا ما كان. ويعني الذوق تاعها راح يجي شوية amer، الذوق تاعها مايل للشوكولاته السوداء، اللي يحب هكذا واللي ما يحبش يقدر يضيف السكر في كل مرحلة. تكمل حتى تحت هكا دوك البيضاء. واو شابة، ماشي شابة، شابة هاكلك شابة. أنا عجبتني شابة، عجبتني. بدلي لون آخر. وين؟ أروح أروح. نحب نديريلوش هذاك الأخضر، نديرولوش هو ما يحبوش. صح محمد نحبه نديريلو الأخضر. صح أحمر.